عظم الله تعالى أجركم بمصيبة غيبة إمامكم صاحب الزمان سلام الله عليه وروح له الفداء، مولانا المظلوم المهموم الوحيد الشريد الطريد. واقعا نكون حالنا ومقالنا تتجسد به هذه الحقيقة، مصيبتنا الكبرى اخوان اليوم وصاحب الزمان سلام الله عليه. حالنا ومقالنا يكون هكذا، فعلى مثل صاحب الزمان فليبكي الباكون والله، وليصرخ الصارخون، وليضج الضاجون، وليندب النادبون. يا صاحب الزمان يا صاحب، فليندب النادب يا صاحب. اي والله، أين الطالب بذحول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء حسين؟ أين نتوقف عندها شوية. أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ مصيبة المقتول بكربلاء جعلت صاحب الزمان يبكي دما اخواني، مو دموعا، حتى دموعه تختلف عنه وعنك بأبي والله مظلوم سيد. أحد أصحاب المعرفة يرى صاحب الزمان كن واحد تحترق حقيقته على أهل البيت اخواننا الأعزاء. قضية مو لسان فقط، كن تنزل الأعماقك، ولوعة لا يطفيها إلا لقاءك. لوعة أكو يقول لا يطفيها، أكو نار كون نار. أحد أصحاب المعرفة يرى صاحب الزمان في مكان ما وعلى رأسه قميص جده الحسين وهو يقول شو يقول؟ السلام على الشفاه الذابلات. ليش اختار هاي المفردة؟ السلام على الشفاه الذابلات. هات خلي امامك بواحد له الشاركة. السلام على مين دبلن شفاك سيدي يا ابو عبد الله؟ على اليمن، على علي الاكبر شبيه رسول الله، وفقد الولد محرقه للكبد اخوان. لو على أبا الفضل أخيك بأبي وأمي الذي قطعوا يديه وأصابوا بسهم في عينه وفضخوا هامته بعمد من حديد بأبي وأمي، وحينما أراد أن يخرج السهم من عينه ما عد جفوف، فأخذ يهز برأسه فسقطت عمامته، فضربوا بعمد سقط من على جواده فزاد السهم ولوجا إلى عينه يا إخواني. سيدي ذبلا شفاهك على وليدك عبد الله الرضيع الذي ذبحوا من الوريد إلى الوريد. مصيبة عبد الله الرضيع إخواني هكذا قطعت نياط قلب صاحب الزمان. مو سيد حيدر الحلي من حكي هاي الأبيات؟ أم احضر صاحب الزمان ماذا يهيجك إن صبرت لوقعة الطف الفظيعة، أترى تجيء فجيعة بأمض من تلك الفجيعة، حيث العزين على الذرى. اشبي على الذرى؟ خيل العدا طحن مو رضت، طحن جسد الحسين حتى اختلط العظم باللحم واللحم بالعظم. الله أكبر. خيل العدا طحن ضلوعه
ورضيعه بدم الوريد مغضب فضل برضيعه. قال له زيد عيدر مضمون كلام ايش قال؟ كفى يا زيد عيدر لقد قطعت نياط قلبي، لقد قطعت نياط قلبي. السلام على عبد الله الرضيع الطفل الصريح. هاي مو أنا اللي أقول، جوهر كلام إمامك صاحب الزمان. المتشحط دما. شنو المتشحط دما أخوان؟ المذبوح وبعد عدل ويرفس. المصعد دمه بالزمان، المذبوح بالسهم في حجر أبيه. كلام الإمام دقيق لسان الله الناطق. قال المذبوح، وعادة السهم يثقب ثقب مو يذبح، لكن الحقيقة كان سهم ذو شعبتين. اكو سهم ذي 3 شعب، والواصل له اخواني هذا السهم ذي 3 شعب او شعبتين ما كان موجود لا بزمن رسول الله صلى الله عليه واله، ولا بزمن امير المؤمنين، ولا بزمن الامام الحسن، فقط في زمن الحسين. من سمعوا الحسين جاي للعراق، ذولا هكذا تبعية الظلمة وأنصارهم بدوا يتوافدون على سوق الحدادين، واحد يسوي له سيف، واحد يسوي كذا، واحد يصنع سهم ذي 3 شعب وشعبتين. ال3 شعب وقع في صدر الحسين بأبي وأمي، أما ذي شعبتين وقع في نحن الرضيع فذبحوا من الوريد إلى الوريد. السهم عادة يذبح، بس هذا ذو شعبتين ذبح بأبي وأمي. والله أنا أدري الصغير يدللونه إخواني، وأهله لو بجي يسكتون. صحيح لو لا؟ أنا أدري الصغير يدللونه ومن حضن الحضن يتناقلون. ويلاه واهله لو بجي يسكتونه وعبد الله يذبحونه. بويا ما عظم المصيبة، الله أكبر. وشلون ذبح أخواني؟ هكذا حينما ذبح بالسهم بقت جلده متماسكة بين بدنه ورأسه، وهاي الجلده هم ما سلمت. عبد الله الرضيع صاحب الذبحتين، هاي الذبحة والذبحة الثانية لا، بعدما قتل الحسين وأهل بيته وحرقوا خيام الحسين وفررن بنات رسول الله صلى الله عليه وآله على وجوههن بالصحراء، أخذوا يقطعون الرؤوس ويوزعونها على القبائل والعشائر. وين تروح يتقربون بها لابن زياد أكو عشيرة ما حصلت رئيس، فكادت الفتنة تقع في معسكر الضلال. وإذا بأحدهم ممن شاهد الحسين أين دفن عبد الله الرضيع؟ قال لهم لا عليكم، أنا أدلكم برأس لم يقطع بعد ما مقطوع. خذاهم بين القبر عبد الله الرضيع، نبشوا الأرض واستخرجوا الرضيع باقي هاي الجلدة فذبحوا وعلقوا رأسه على الرأس. رأس الرمح كبير رأسه صغير، فلم يستطيعوا ربطوه بحبل أخوان. ساعد الله قلب صاحب الزمان. خل قلبك يروح ولسان الحال أصدق من المقال. حل حقيقتك هاي البشرية تذوب وتصير أجواء مهدوية عندك، واستشعر بحزن إمامك شلون وهو يراه هذه الواقعة بالعلم الحضوري لا النظري، مو سوالف ونظريات وكتب، لا يشاهدها إخواني بعلم حضوري. مويا واكثر الأذاك واكثر الأذاك في كربلاء، صعب ذكر على قلوب الملا. ذبح عبد الله بسهم من حرمله، اي والله وشفت الصار بعد عليها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا على بيت محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين.
لتعجيل فرج المولى صاحب الزمان حبيب القلوب ومالك النفوس. الصلاة على محمد وآل محمد ل3 مرات.